اهلا بالساده والسيدات. فلوكس ويز اس اللي هي انا. موضوع الحلقه النهارده هيكون عن بعد ما تتخرج ايه اللي مستنيك. انتي لسه في الدراسه، انتي مركزه في حاجات تانية، انتي اصلا ما بتذاكريش. كل ده كذب. كل ده كذب وانا اللي قايله. اول حاجه بتفكر فيها اول لما تتخرج انا هقدر كام. اوقات كتير جدا انت بتبقى شايف حاجات غيرك مش شايفها. انا في البدايه عايزه اتعلم، ملاقيش المكان ده بيعلمك وبيفيدك. شكرا، مع الف سلامه. بوسه كبيره لبابا وماما وطنط وانكل وميرسي قوي واحنا مش عايزين. يا جماعه انا عمال بقدم بقالي فتره على شغل وبترفض ومحدش بيرد عليا، محدش بيعمل كده. الاخبار النهارده كده هنبتدي اول حلقه في الفلوجز بتاعتنا. هي هتكون عباره عن ايه؟ ثانيه واحده، هجيب بس الكوفي بتاعتي. تحفه يا جماعه، ثانيه كده. طبعا احنا هنسال عن اسم الاختراع ده ايه، معرفش، بس انا بحبه كده، جربوه. تحفه. طيب النهارده هنتكلم مع بعض على ايه، او حابه بصراحه ان اول مره نظهر فيها مع بعض كده اتكلم عن اكتر حاجه بتواجهنا او بتواجه ناس كتير اول لما اتخرجت، او لما بيخلصوا الكليه بتاعتهم او قبل ما يخلصوا الجامعه بتاعتهم. بيبقى فيه قلق لما نخلص. ايه اللي مستنينا؟ طب هل هنشتغل هنشتغل للحاجة اللي احنا بنحبها ولا لأ؟ حاجات كتير جدا. تقابل ناس كتير قوي وهي مشكلة ما بعد التخرج. ايه اللي احنا هنعمله بعد ما نتخرج؟ هل هلاقي شغل على طول؟ هل لما ايه ما عنديش سي في، ما عنديش حاجة ممكن اقدر اقدم بيها في الشغل. طب انا عايزة اشتغل ديزاينر ولا اشتغل سايت، طب انا مش عارف اذا كنت بحب الحاجة دي او بحب الحاجة دي. تفاصيل كتير كده هنبدأ نربطها مع بعض النهاردة. جهز الكوفي بتاعتك ويلا نقعد مع بعض. الحقيقة النهاردة جاي اتكلم في حاجة مهمة جدا. وهي مشكلة ناس كتير. مشكلة ناس كتير أول ما بيتخرجوا بيبقوا يعني، او احنا لما بنتخرج بنبقى تايهين، ما بنبقاش عارفين نبتدي ازاي، لان مبقاش في اي خبرة، ما بنبقاش عارفين السوق محتاج ايه. تفاصيل كتير جدا. حتى كل سنة يعني كان زمان خلينا كده. كان زمان معروف اول ما بتتخرج اسماء الوظائف كانت معينة ومحددة. دلوقتي الموضوع بيتطور. كل كام شهر بنلاقي بوزيشنز كتير قوي ظهرت في المجال بتاعنا، وبتبقى اللي هو ايه، مش عارف البوزيشن ده خاص بايه، هتقدر هل دوت هيفيدك في الحاجة اللي انت عايزها او لا. حاجات كتير قوي تبدأ انك انت تبقى محتار مش فاهم. وممكن كمان تكون المشكلة من قبل كمان ما تتخرج. انا هتكلم عني النهاردة شوية. يمكن التجربة اللي مريت بيها تفيد ناس، او ان هم يبقوا على الاقل يبقوا عارفين لو مروا بحاجة زي كده يقدروا يتفادوا حاجة كده ازاي فيما بعد. انا جيت في سنة رابعة كده في هندسة. جيت كنت حاسة انا كنت بحب التصميم قوي، وكنت بحب دايما اتفرج على برامج ال 3D وحاجات كتير قوي. فوقتها ما كانش برامج ال 3D مستخدمة قوي في مشاريع التخرج والحاجات دي، تمام. فوقتها ساعتها قررت ان انا انزل برنامج ال 3D، وابتدي ان انا يعني ابقى عايزه ان انا اتعلم البرنامج ده. فابتديت ان انا اروح اخدت اللاب ونزلت السوفت وير ده. فابتدى ان انا حد من صحابي يعني القريبين يقولوا لي اسراء، انتي لسه في الدراسه، انتي مركزه في حاجات تانية، انتي اصلا ما بتذاكريش. انتي ما بتذاكريش المواد الاساسيه، هتذاكري ده؟ بس الحقيقه
يعني لما بتبقى انت عايز تعمل حاجة، حاجة انت اللي عايزها او برنامج معين انت عايز تنزله، هتدي فيه اداء اكتر من حاجة مرغومة او مطلوبة منك طول الوقت. يعني في الدراسة انت بتبقى مضطر انك تذاكر المواد دي علشان تنجح فيها وتعدي و غير لما تبقى بتدور على حاجة معينة او حاسس ان انت انترست قوي في الحاجة دي، فهتدي طاقة فيها. الحقيقة ان انا سمعت الكلام ولقيت انه وقتها انا لا اركز في البرامج في الدراسة اكتر و علشان انا ما شتتش نفسي وادخل نفسي في برامج تانية او ابعد نفسي خالص عن الدراسة. تمام. لقيت نفسي في الوقت اللي انا قلت ان انا هضيع فيه وقتي و لقيت ان انا ما بذاكرش ودماغي مشغوله وعماله اقول طب انا مش كان زماني دلوقتي لو نزلت البرنامج اللي انا كنت عايزه اشتغل عليه ده، مش كان زماني دلوقتي مش بضيع وقت والكلام من ده، بس زماني مش بضيع وقت. فابتديت ان انا ما استفدتش بالوقت، يعني دماغي شغاله عماله بقول يا ترى هم صح ولا انا اللي صح. طب خلاص انا هعمل زيهم طالما الكل بيعمل كده، او انا هبقى انا لوحدي يعني اللي راح اتعلم برنامج وهم لا. فما اتعلمتش واستنيت لحد ما بعد ما اتخرجت. ابتديت ان انا بعديها بشهر كده ابتديت ان انا اتعلم بقى برامج ال 3 دي كلها مره واحده. اتعلمت ماكس وتعلمت سكتشب وريفت وتعلمت برامج كتير جدا. طبعا كان صعب على العقل انه يستوعب كل البرامج دي. تمام. اخدت فيها وقت واخدت وقت طويل جدا في ان انا اتعلمها. بس ساعتها لو على الاقل كنت مثلا الماكس ده، لو انا ما كنتش سمعت كلام صحابي او كنت سمعت مثلا الادوات بتستخدم ازاي و بحيث ان انا حتى لما ابتدي الكورس ابقى واخده فكره عنه. ما علينا. ابتديت ان انا اتعلم حوالي 6 شهور او 7 شهور علشان اعلم نفسي صح، لان تقريبا اول ما بتتخرج اول حاجه بتطلب منك اشتغلت فين قبل كده. طبعا انت لسه متخرج ما عندكش اي خبرة. فالحقيقة انا كنت يعني محاطة بالاحباط، لان انت بتبقى مطلوب منك ان انت اول لما تخلص دراسة يا تاخد كورسات يا تنزل تريننج. طيب احنا لو بناخد على الصعيد العادي هنقول ان معظم الناس ما بيبقاش عندها استعداد، خلاص بقى بتبقى هلكانه مصاريف و فبس لا لازم هتاخد كورسات. هتاخد كورسات دلوقتي ما كانش وقتها متاح قوي الكورسات اللي هي اونلاين او الكورسات اللي هي على اليوتيوب او ما كانتش بالقوه اللي موجوده دلوقتي. وحتى لو كانت موجوده ما كانتش بالحاجه الكافيه اللي تقدر انك انت تتعلم منها، او على الاقل انك انت تبقى عارف انت اللي هو بتخلص بتلاقي نفسك اللي هو اتعلم 3D ماكس او اتعلم برنامج تصميم 3D علشان تبقى ديزاينر وتبقى كده. طب هل انا بحب الحاجة دي؟ طب انا لو نزلت سايت هحب السايت اكتر ولا الديزاين اكتر؟ مفيش مكان معين اقدر او مهندس معين اقدر استفيد منه ويقدر يفيدني في حاجة زي كده. قبل ما تتخرج هتلاقي الناس يقول لك خلاص بس وانا هديك، هقول لاي حد معايا في المكتب تنزل تريننج تيجي تكلم الناس دي هوا بح مش موجودة. محدش يعني قليل قوي بنسبة 1% اللي ممكن يفيدك، اللي ممكن فعلا يلتزم كلمته معاك. ففي ناس كتير جدا بتبقى اول ما بتخلص بتبقى بتتعشم في ناس كتير قوي اللي هي على امل اول ما تخلص الناس دي هتساعدها. الموضوع ده غلط تماما. اتعلم ان وفي الفترة اللي جاية كمان انه ما تبقاش عندك ثقة تماما انه يبقى في حد هيساعدك او صاحب باباك او زميلة مامتك او ما حدش هيساعد حد، خصوصا في بداية الطريق بتاعك، خصوصا لما انت ميبقاش عندك خبرة او اي تفاصيل. فكله هيقولك اتعلم الحاجة اللي هو بيشتغلها، مش هيفيدك بالحاجة الصح ليك. يعني لو حد بتسأل حد مثلا في السايت يقولك انزل في مواقع مش هيقولك انزل في ده وانزل في ده وساعتها شوف الانسب ليك وابدأ اعمله.
محدش هيفيدك في دي بقى، اللي هو انت تبقى تايه اصلا، ماشي مع الترند، والله ده بيعمل فيديوز مثلا وبتعمل ترند واتشهر، فتبدأ انك انت تروح في السكة دي. طيب هو اتشهر علشان ليه طريقة معينة، او حظه جه بشكل معين، او عمل مجهود بشكل معين في حتة معينة فظهر بالشكل ده. فملهوش علاقة اطلاقا بانك انت ان انت لما هتعمل زيه وتمشي نفس الخطوات فانت هتنجح. لا، ملهاش علاقة خالص. انا اول لما اتخرجت انا ما كنتش عارفه بصراحه، بس اللي انا حاجه اللي انا كنت عارفاها ان انا عايزه اتعلم برامج 3D. الموضوع معايا من الاول، يعني انا من الاول خالص انا يعني دايما عندي اللي هو انا عايزه اطلع مهندسه تصميم، او انا هطلع مهندسه ديكور. فانا من الاساس عارفه. طب ما في ناس من الاول هما مش عارفين، يمكن الحته دي كانت مساعداني شويه، اللي هو على اساس ان انا عرفت ان انا لا، انا عايزه اتعلم تصميم بالاخص. ففي ناس ممكن من البداية أصلا ما بيبقوش عارفين يعني التصميم، هل هم بيحبوا التصميم ولا تنفيذ. هنضرب مثال من أرض الواقع كمان. أنا أول ما اتخرجت كان معايا، معلش عشان بس القهوة، هي دي ما تعتبرش قهوة، هو كاكاو باللبن، حطيت عليه ايس وايس كريم، بس صح، ما علينا. كان معايا واحدة صاحبتي، اول لما اتخرجنا ابتدينا ناخد كورسات مع بعض، تمام. صاحبتي دي كان معروف عنها ان هي شاطره جدا، وهي فعلا كانت شاطره من الاوائل. آه، و... و... ودايما كنا عارفين عنها ان هي بتحب الالوان وبتحب الديكور تمام. فخلاص هي طالعه ان هي عايزه تشتغل ديزاينر، وان هي شاطره في حاجه زي كده، وتمام. اخدنا كل الكورسات مع بعض، كل حاجه اخدناها مع بعض، ومشينا في الكورسات كلها. بعد ما هي خلصت معايا الكورس اكتشفت انه لا، انا يعني مش سكتي. يعني بعد ما اخدت تقريبا حوالي 6 شهور بندرس وبنتعلم وبنروح هنا وهنا وهنا، اكتشفت انه لا، ما مش ده. ليه؟ هي مش عشان مثلا انت شاطر بتحب الالوان او بتحب حاجه معينه فانت هتبقى شاطر فيها، يعني ان انت ينفع انك انت تشتغل فيها. في فرق مثلا ما بين انك انت بتحب تسمع حاجه معينه، بتحب تسمع موفي معين او انمي، او بتحب ايا كان الحاجه اللي انت بتحب تعملها. مش شرط عشان انت بتحب الحاجة دي او انت عندك هواية معينة او بتحب حاجة معينة انك انت تقدر انك انت تشتغلها، لان انك انت تحب حاجة غير انك انت تعرف تشتغلها في ارض الواقع. فده اللي انا بتكلم فيه، ان هي ممكن تمشي سكة طويلة جدا وتدفع فلوس وتعمل مجهود، وفي الاخر تلاقي نفسك انه الحاجه دي مش مناسباك، الحاجه دي انت مش عارف تمشي فيها. يعني ممكن مثلا ترندات دلوقتي، ترند كل شويه حد يطلع يقول لك ايه، انت عايز تستريح ماديا اشتغل كفريلانس. طيب هل اللي قال لك ده قال لك المميزات والعيوب ايه؟ لا، هو بس يكون مجرد حاجه ترند كده، ان انا اطلع اقول لك هي الناس بتعمل ايه دلوقتي فاعمل زيه وخلاص. طب الحاجه دي مناسبه ليك، انا هعرف اتاقلم عليها؟ طب الحاجه دي انا هعرف ان انا اتعلمها كشغل؟ لا، محدش هيفيدك في ده. الفريلانس عموما ليه سكه تانية، وليه مميزات وليه عيوب، وليه ناس معينه، وممكن ما تشتغل كفريلانس وما تعملش منه فلوس. ناس كتير جدا عمرها ما تقولك الكلام ده، هو يطلع بس يقولك انت عايز تستقل ماديا. طيب لا، هو قول له العيوب، وقول له انه لازم يكون في فيك صفات 1 2 3 علشان تقدر انك انت تشتغل از فريلانس، تمام. انا دلوقتي مش عارف انا عايزه اشتغل كديزاينر ولا اشتغل كمهندس سايت. طيب الحل بسيط جدا. اول حاجه هتعملها دلوقتي، الموضوع سهل، ان انت تقدر انك انت تدخل وتشوف برامج خاصه بال 3 دي، كم شرح من كذا مهندس، تقدر انك انت تشوف تتابع. حسيت انك انت مثلا عقلك مستوعب انك انت تسمع الشخص اللي بيتكلم في الكورس، عارف، حاسس ان انت عندك شغف اكتر تعرف عن البرنامج ده بيشتغل ازاي، او
عندك شغف البروجرام ده بيشتغل ازاي، حاسس انك انت مثلا افتح بنترست او افتح اي موقع مثلا خاص فيه ديزاينز كتير وكده، تبدأ انك انت تسكرول فيه، حاسس ان عينيك مرتاحة مبسوط، عندك شغف اكتر انك انت تعرف الحاجات دي ازاي. دايما اول حاجة هتسمع عنها تغذية بصرية، تغذية بصرية، او دايما هتيجي بالذات ان الناس اللي هيشتغلوا كديزاينر. تمام، اول حاجه بيطلب منك ان انت تعمل تغذيه بصريه. الناس مش عارفه تشتغل، يعني انا واحده من الناس ما كنتش عارفه ايه تغذيه بصريه دي، اعمل ايه يعني، اعمل ايه. افتحي فيديوز، ابتديت افتح فعلا واشوف الناس اللي بتشتغل في قلب في الديزاينز بتاعتهم، وما لقيتش ما فهمتش حاجه، يعني ما فهمتش اي حاجه حرفيا. يعني فتحت مثلا قلت كلاسيك، تصميم كلاسيك، وابتديت ان انا قاعده اتفرج. طيب انا ما فهمتش حاجه. حتى لو انت عندك ديتا معينه، يعني عندك عارف الكلاسيك ده بيتكون ايه، بس انت عينك مش قادره تترجم يعني الصوره. محتاج ان يبقى في حد بيتكلم بيشرح لك، او يقول لك مثلا خطوات ستيبس معينه علشان ابدا ان انا اعمل التغذيه البصريه اللي بتطلب مني دي. فانت هتلاقي ان المعلومات الناس اللي بيقدموها لك من حواليك، وخصوصا بعد ما تتخرج، وخصوصا لو من ناس يعني اعلى منك مثلا، خبرة سنة 2 3 ايا كان، هتلاقي دايما بيديكوا المعلومات كده اللي هو خطافي. تمام، وفي فعلا ناس مش فاضية. فما تبقاش متخرج والمايند سيت بتاعتك ان هو لا ده انا في ناس هتساعدني، لا اطلع كده، عود نفسك انه مفيش حد هيساعدني، انا هدور. دلوقتي المعلومات بقت موجوده. الحاجه اللي كانت موقفاني وقتها ان ما كانش في حد بيساعدني. لما كنت باجي مثلا ادور على تريننج، ما فيش حد عايز يقبل. يعني انتوا هيقابلك مشاكل كبير وهتبقى محبط ومش هتلاقي غصب عنك. في ناس شاطره يعني تبتدي من الاول. يعني انا مثلا ما كانش في حد بينصحني ان انا كنت اتعلم وقت الدراسه، بس لو رجع بيا الزمن الصراحه انا ضد الجمله دي. دايما بقول لما هيرجع بيا الزمن حاسه ان انا هعمل نفس الحاجه، يعني حاسه ان انا مش هعمل حاجه مختلفه. حاسه انه لا، ممكن كان سبب ان انا لما اطلع اخلص يبقى حافز ليا ان انا اعوض الوقت اللي ضاع مني وقت الجامعه، او الوقت اللي انا كنت عايزه اتعلم فيه وقت الجامعه. خلاص اهو راح لحاله، خلاص ان انا ابتدي اتعلم. يعني شايفه ان دي الحدوته بتاعتي والقصه بتاعتي. ممكن حد تاني يكون، في ناس شاطره جدا دلوقتي تلاقيها بتتعلم بسرعه طيب في ناس بيحبطوا يقولوا ايه، الناس اتعلمت الوقت الكلام ده امتى؟ لازم تبقى طالع عارف انت عايز ايه. دلوقتي احنا في زمن السرعه، بس مفيش حد بيجري وراك، ولا في تايمر معين، لازم تارجت معين انت لازم تحققه. ولو معرفتش تحققه في الوقت ده يبقى خلاص راحت عليك. ده كل ده كذب. واي حد يحطك تحت الريسك ده اعرف ان هو بيقول اي كلام. هقول مثلا مثال، انا اول لما اشتغلت كفريلانس وابتدى يبقى فيه شغل ليا بيجي ليا انا بشكل شخصي، ناس كتير من بره كانت تيجي مثلا تيجي تقول لي ايه، هو انت لقيتي الشغل ده ازاي؟ في ناس بتبقى في المايند سيت بتاعتهم كده ان هو ايه، احنا بتعمل كده فبتلاقي الشغل. مفيش حاجه اسمها كده، بيبقى في حاجات اللي هو زي behind the scenes كده، اللي هو مش باينه ومش ظاهره للناس. بتعمل مجهود، بتسهر بالليل، تجهد نفسك، تعمل حاجات كتير قوي علشان ساعتها بقى يظهر المجهود ده. يعني انا مثلا بعمل الفيديو ده، لا حطيت اضاءه، عملت ست هنا، وابتديت ان انا اظبط واعمل الكوفي بتاعتي ففي مجهود ممكن انا ظهرته مثلا قدام الكاميرا دلوقتي، بس في حاجات بتبقى ورا الكاميرا تمام مش باينه، انت بتشوف مثلا النتيجه النهائيه. دايما وانت بتتفرج على اي حد ناجح او حد شاطر، او انت خصوصا لما تتخرج لسه ما عندكش اي خبره، ما تحاولش تحط في دماغك ان ده كده اللي هو صحي من النوم لقى نفسه هي الاضاءه طفت واشتغل على طول. تمام، انا قعدت حوالي 8 شهور او 9 شهور، يعني من 8 ل 9 شهور تقريبا ما بعملش حاجه غير ان انا اقدم في الشغل واترفض، اقدم في الشغل واترفض. انا بقول لهم مثلا معايا كورسات كذا كذا كذا، لان ما كانش في اي شغل بيقبلني اطلاقا غير لما يكون معايا برامج. فابتديت ان انا ساعتها قلت خلاص يبقى الاساسي بالنسبه لي هو ان انا اتعلم البرامج ال 3 دي. قدمت في مكاتب والكلام من ده. تمام، وكنت اترفض من هنا وارجع البيت اعيط وانا قاعده على اللابتوب واشتغل. ليه؟ لان اكتشفت ان انا طب لما هروح واكتئب انا برضو الشغل مش هيجيلي. تمام،
دايما لما كنت بروح يقول لي مثلا يا شغل مثلا يستغلني ان انا اعمل له بلانات، او ان هو يقول لي طب معلش، طب جربي في البلان دوت واعملي كذا واعملي كذا، وابتدي اقدمه ويقول لي خلاص ماشي شكرا، مش محتاجين حد. تمام. وبعد ما يكون طلب تفاصيل، يعني اعملي سكرين كده، طب هاتي الزاويه كذا، طب هاتي الزاويه دي، طب مش عارفه ايه. ما كانش عندي خبره، ما فيش حد مثلا كان بيقول لي خلي بالك، او مثلا كان في فيديوز توعيه اكتر ان انا اقدر ان انا استفيد بيها. ففي حاجات كتير قوي بتبقى انت محتاج فيها انك انت تفهم من حد اكبر منك وحد عارف وفاهم، علشان انك انت تبتدي انك انت تتفادى الحاجات اللي هو واقع فيها. طيب ما عندكش حد، خلاص بقى انت عليك ان انت تخوض التجربة بنفسك. تمام. طيب انا ليه بقول الفيديو ده؟ علشان انك انت ده من الاساس، كل ما عرفت انك انت تبقى انت عايز ايه في طريقه، كل ما يسهل عليك الخطوات اللي فيما بعد. يعني ما تمشيش مثلا وتبقى عايز تقول مثلا انا مهندس فعادي لا، يبقى انا الشغل بتاعي الاساسي ديزاين. في ناس شاطره جدا جدا، مهندسين شباب اشطر من المهندسات كديزاينرز. يعني الناس دي ليها اسمها، فمش شرط انك انت مهندس فخلاص انت لازم تبقى سايت يا اما مكتب فني. ملهاش اي علاقة خالص. انت بتشوف انت الانترست بتاعك في ايه، حاسس انك انت تكون انترست في ايه اكتر، تقدر تدي معلومات في ايه، وساعتها طب انت تعرف ده منين؟ هل انت تعرفه مثلا من الكليه او التفاصيل دي كلها؟ لا طبعا. خلاص حسيت ان انت انترست في حاجه زي كده، ابدا. ما خلاص ده مش سبب كافي على فكره. تبدا بقى انك انت ساعتها تاخد كورس. تمام. لبرنامج واحد، ما تبداش انك انت تدخل تاخد الكورسات كلها مره واحده، وبعد كده تكتشف مثلا زي صاحبتي كده لما اخدت الكورسات كلها وفي الاخر اكتشفت انه لا، ما مش ده. فممكن تبتدي بكورس واحد تمام بسيط، ومش لازم يبقى اعلى حاجه، وبعد كده تبتدي تجرب. حسيت ان انت تمام، ان انت اوكي، حاسس انك انت مبسوط وحاسس انك انت بتتعلم وحاسس ان انت تمام هتدي في الموضوع ده، تمام. طيب هل هتكتفي بحاجه زي كده؟ لا، برضو هتجرب. معلش التريبود. اوكي. طيب تبدا بقى انك انت تعمل ايه؟ تبدا انك انت تشوف مثلا مواقع لشركات، مكاتب، وبيبقوا منزلين كتير دلوقتي الشركات والمكاتب، منزلين كتير اللي هو ايه، تنزل تريننج. تمام. وانك انت تبدا انك هتتعب شويه. في حد ممكن يقول لا انا بدور ما بلاقيش. لا يعني هو لازم هتفضل فيه، ما المكتب ده ما وافقش، المكتب ده ما ردش. انا قعدت 8 شهور في نص المكاتب ما بتردش عليا، ما فيش حد بيرد خالص. ومع اني ببعت السي في وببعت حاجات من الشغل بتاعي ما كانش بيتقبل. ساعتها وقتها هتبقى شايف ان شغلك احسن حاجه. يعني الشورتس اللي انا كنت مطلعاها وانا في البدايه خالص، انا ممكن ابقى انزل صور منها. الشورتس اللي انا كنت مطلعاها في الاول كنت فاكره بقى ان واو دي تحفه ودي جميله و بس لما بشوفها بعد كده بقى خلاص بعد خبره، ان هو ايه ده، ايه القرف ده. بس ده كان وقتها في وقت الخبره بتاعتي. يعني ما كنتش مثلا بقول انا خبره سنتين، انا واحده كنت لسه ايه، فريش يعني جرادويت. فده الطبيعي انه ده يحصل. تمام. فما تستقلش باي مرحله انت بتمر بيها في بعد التخرج عموما. تمام. يعني كل خطوه تبص وراك وتقول ايه، طب الحمد لله ان انا اتقدمت خطوه لقدام. تمام. سواء بقى انت ديزاينر او انك انت كسايت انجينير عموما. يعني اول تريننج نزلته كان تبع المقاولين، فده ممكن انك انت تبدا انك انت تنزل كتريننج معاهم الاول لحد ما تبدا تشوف شركات. في شركات دلوقتي كتير بتبدا تدي تريننج دلوقتي، لان هم بيطلبوا من المهندسين حاجات يعملوها، فبتبقى حاجات زي بدل كده، اللي هو بيدوروا في الاكتريه اكتر من الشغل بيدوروا على ناس تنزل تريننج معاهم. طيب اي شركه كده تنزل معاها تريننج؟ لا. ما هي بقى دي الاساس كله. من الحاجات الغلط اللي انا عملتها او ما كانش ليا نصيب فيها كحظ، ان انا كنت دايما لما بروح مكاتب او ما بروح شركات، هي كلها شركات ما كانتش بتضيف اي حاجه. يعني انا اتعلمت تصميم، او ان انا اتعلمت الشغل بتاعي ده كله لوحدي، يعني سيلف ستادي حرفيا، يعني بحت ما لهوش اي علاقه. ما فيش حد مثلا رحت مكتب اشتغلت فيه هتلاقي اول حاجه بتقف قدامك الناس اللي جوه في المكاتب. كنت بدور على مكاتب كتير في البدايه، فالحقيقه انه ما كانش فيه ولا مكتب راضي وكده. ففي حد تبع بابايا
قال له انه خليها تبعت للرقم ده صاحب المكتب، المهندس صاحب المكتب، خليها تكلمه تبعت له شغلها وخير وبتاع. المفروض بقى ان دي واسطه وحد شغال معاه والكلام من ده. تمام. ف خدت الرقم، قعدت نزلت. طبعا انا لسه كنت ال 3 دي ما كنتش عملت شوتس. قعدت ادور كده على توتوريالز كتير قوي على اليوتيوب، وقعدت اطبق بقى كده حاجات من دماغي. طبعا انا ما اعرفش ابتدي ازاي، الستايلات والانماط بتاعت الديكور والحاجات دي كلها، انا ما كنتش اعرف عنها تفاصيل اللي هي العمليه مش النظريه بس. تمام. فقعدت يوم كامل حرفيا في مكان عشان اعرف اركز، وطلعت شوت. تمام. الشوت ده ممكن ابقى انزله برضه. هو زي ليفنج كده، عملت ليفنج ركنه ومش عارفه ايه وبتاع، اي حاجه اقوم بيه المشهد عشان ابعتها له. وكنت متحفزه جدا وكنت مبسوطه، وان انا ايه ده، ده ان شاء الله هشتغل وكده. تمام. بعديها بالحرف كده والله العظيم، الشغل ده ملوش علاقه بالشغل بتاعنا. كده رد كده، الشغل ده ملوش علاقه بالشغل بتاعنا. طبعا انا بقى اتصدمت كده، اللي هو ايه ده، انت بتقول ايه؟ وطبعا زعلت، لاني ممكن وقتها ان الشوت ما كانش كويس بس ممكن كان يتعرض عليا مثلا انزلي تريننج، طيب نشوف منك شوت تاني. انما ممكن تقابل حد ان هو يقفلك من كل حاجه ويقولك ويشككك في نفسك، ويقولك ايه، لا انت شغلك ده ملوش علاقه، او انت مش شاطر في الحاجه دي. هنا بقى دي مربط او النقطه الفاصله، اللي هي يا هتقدر انك انت تثبت لنفسك انه لا، انا شاطر في الحته دي، ويمكن لسه انا مش مؤهل ليها دلوقتي، بس انا شاطر في الحته دي. او ان انا ابتدي اسمع بقى راي مجرد شخص لا يعرفني ولا يعرفه. تمام. قرر واخد قرار ان انا شغلي ملهوش علاقه بشغل الهندسه مثلا، او شغل الديكور او ايا كان. تمام. كمجال معماري عموما، هو من مجرد صوره. تمام. فالموضوع طلع في دماغي وكبر في دماغي. طبعا عندي في البيت اللي هو لا خلاص بقى، وده مهندس وفاهم، فمعلش وكده. فالموضوع اخدته اللي هو ليه يعني، ليه ما تدينيش الفرصة كاملة، او انك انت مثلا تشوف مني حاجة تانية، او انك انت تقولي لا طب ما ممكن تفاصيل مش واضحة، ممكن تعملي شوت تاني وتبعتهولي. لان انت انت عارف ان انا لسه متخرجة من 3 شهور او 4 شهور، ولسه بتعلم اكشلي. في وسط الكورسات كنت لسه بتعلم، فليه احبطتني واديتني كده في وشي اللي هو انت شغلك ملوش علاقه بشغلنا. الموضوع كبر في دماغي. هنا بقى ديت الفكره اللي بتختلف من شخص للتاني. اخدت قرار انه هقعد لحد ما اطلع شوت وهبعته لنفس المهندس من غير اي واسطه، ولازم اتقبل في الحاجه دي. تمام. وده اللي حصل. انا قعدت اسبوع كامل حرفيا، يعني كل اللي في البيت بقى اللي هو مع اي حد معدي كده، تعالى قول لي رايك، لا وحش خلاص، اعيد من اول تاني. طب اخويا الكبير واخويا الصغير وكل معديين، تعالى شوف كده وحش، ابتدي اعمل من الاول تاني. طبعا الموضوع كان مرهق، اسبوع كامل حرفيا ما كنتش بنام، لمجرد ان انا عشان انا من البدايه انا عارفه انا بحب ايه، او ان انا عارفه ان انا شاطره في الحاجه دي. بالاخص مش مجرد ان انا اتخرجت من الكليه دي فانا عايزه ابقى شاطره في الحته دي. فدي اللي بتخلف شخص عن التاني. فلو انت مش مقتنع من البدايه ان انت شاطر في الحته دي، اي حد معدي كده عليك هيقول رايه فيك، هتبدا تتاثر بيه. وبرضه ليها علاقه باللي هي قوه الشخصيه، او انك انت تبقى واثق من نفسك ان انت حتى لو انت مش شاطر قوي دلوقتي، لا انا هتعلم وهبقى اشطر. فهي دي اللي بتخلف من شخص للتاني. اول ما تتخرج ما تسلمش دماغك لاي حد. ما تلاقيش مثلا حد يقولك ايه، لا انت ممكن ما تنجحش في الحاجه دي، غيرك عملها وانت يعني انت اللي هتبقى شاطر فيها. لو انت حطيت دماغك انك انت اي حد كده معدي انك انت تسمع كلامه، لا. مثلا انت بتسمع مني دلوقتي وبتسمع مني تجربة شخصية، هل لازم كل الكلام يمشي عليك بشكل كده؟ لازم ان انا اقولك والله انا حصل معايا 1 2 3 والمفروض انك انت تعمل 1 2 3، خد من ال1 2 3 اللي انا قلتهم دي، حتى لو 1 او رقم 2 او رقم 3، وابدأ طبقها مع حاجات تانية من كلام تاني باللي يناسبك انت. تمام. مش لازم كل اللي يناسبني يناسبك.
من الحاجات الغلط اللي بتحصل حاليا، ان دلوقتي الشغل بقى زي ترند كده، اللي هو ايه، اشتغل، انت مهندس يلا اشتغل تصميم 3D، طب انت مهندس اشتغل مهندس سايت. في بوزيشنز كتير قوي في المجال ده. فدور على اللي يناسب ليك انت، مش يناسب الناس اللي حواليك. قول انا مش شاطر. انا لما اخدت بقى كورسات ادفانسد بعد كده، كان في مهندسين مواقع سايت كانوا بيتكلموا يعني مع المهندسين اللي هم كانوا بيشرحوا لنا وقتها. كانوا بيقولوا والله انا قعدت 3 سنين اشتغل كمهندس سايت، وفي الاخر حسيت نفسي ان انا مش شاطر في الحتة دي. ولما ابتديت ان انا اخد كورسات 3D، وان انا عن التصميم والكلام من ده، ابتديت ان انا احس نفسي والاقي نفسي، وان انا لقيت نفسي بدي شغل واداء اكتر. طيب مش ده لو كان اختصر ال3 سنين دول وابتدى يقرا عن التصميم ويدخل نفسه ويدخل نفسه مثلا يهتم 3 شهور هنا و3 شهور هنا، يبقى 6 شهور، قلل ال3 سنين اللي هو ضيعهم في اللاشيء دول، اختصرهم في 6 شهور، ان هو يقدر يقرر اذا كان يبقى مهندس سايت مثلا او ان هو مهندس تصميم. فطول ما انت عرفت انك انت تحدد الوجهة بتاعتك من الاساس، كل ما ده كان هيفرق كتير معاك من الاول. الواحد افتكر ذكريات واحد افتكر ذكريات أليمة. من الحقيقة من الحاجات الصعبة، ان انا يعني عايزة فعلا ان انا اقدر او اجمع كلام. انا للأسف ما بعرفش احضر الكلام اقوله في حاجة زي كده، لان انا عارفة ان قد ايه المرحلة دي بتبقى صعبة، وناس كتير ممكن بعد التخرج ما بيبقوش لاقيين شغل، او ان هو مكاتب كتير بترفض. بقى في عامل اساسي على الشكل والمظهر و بيبقى من اساسيات الشغل. اللغة والحاجات دي كلها بتبقى تفاصيل بتخلي الاكتر بقى موضوع الرفض للشغل اكتر. او الناس بقى اصلا ممكن ما تبقاش عارفة اماكن ازاي تدور على شغل او ان هي تلاقي شغل. دايما هتلاقي ان الناس تعقدك من انك انت تدخل لينكد ان، يعني انك انت تدور على شغل يقول لك الناس معقدين او هي الفكرة في انه لا، هتبقى مش فاهم من الاول. لازم بجد تعمل كونكشنز كويسة مع جوه، وتبدا انك انت والله انت سايت، هتنزل سايت كسايت انجينير، هتبدا تنزل تفتح لينكد ان، تبدأ انك انت تضيف وتعمل اد لناس وفولو ليها علاقة بالمجال ده. طيب انت هتقول ان الحاجات دي تظهر لك ازاي؟ انت بتكتب طبعا الفورم اللي انت الفورم بتاعتك، وتبدأ تقول انت انترست في ايه. فطبعا هو السايت هو بيجيب لك على طول الناس اللي انت في نفس مجالك. هتبقى زهقان في الاول، وهتبقى مش فاهم الكوميونتي بتبقى ماشية ازاي، بس مع الوقت هتلاقي نفسك ان هو ايه ده، لا اوكي، انا ابتديت ان انا اتفاعل، وبقيت ان انا حابب ان انا اشوف الناس دي اللي بتشتغل وبتدور على شغل. هتبدأ تتعلم في ناس، هتبدأ ان هي تتعلم منها ازاي ادور على شغل، او ازاي ابقى عارف حقوقي وواجباتي لما اروح اقدم في مكتب او في شركة. هتبقى عارف في ناس بتبقى في الاول اول حاجة بتفكر فيها اول لما تتخرج، انا هقبض كام. ما فيش حاجه اسمها كده يعني. ما فيش حاجه اول لما تبقى بتفكر يقعد يقول لك ايه لازم تبقى عارف قيمتك كمهندس او لا. ما انا دلوقتي مش معايا اي خبره، تمام؟ فما تدورش على حاجه اسمها إيه انا هقبض كام. لا، انا هيبقى معايا خبره قد ايه من المكان اللي انا هروحه، علشان لما اقدم في مكان تاني ابقى طلعت خطوه لفوق ما نزلتش تحت. انا لما كنت بروح اي مكتب، المكاتب اللي انا كنت بروحها مبقاش فيها ناس كتير، بيبقى مثلا فيها شخص او اتنين. ما كنتش بتعلم حاجة خالص، وكان اللي هو ايه كل واحد بس كده ما مصدق ان هو يخلص الشغل بتاعه وخلاص ويقوم. ما فيش حد عنده استعداد انه يساعدك، او ما فيش اصلا تنظيم. فاول لما تلاقي نفسك ان انت كتريننج رايح في مكان زي كده، امشي على طول فورا، ما انت كده كده مش ملزم بحاجة يعني. واوعى من الحاجات برضو الغلط انك انت يطلب منك لما تيجي تقدم مثلا في شغل، يطلب منك انك انت تقدم شغل اونلاين. لو ما كانش المكتب ده هتروح وتقعد فيه وتستفيد فعلا في قلب المكتب، ما يبقاش ان هو الاستفادة من ناحيته بس، لان ده كان بيحصل. في مكتب كنت قدمت فيه،
وقال لي هنختبرك الاول اونلاين، يعني هنبعت لك شغل وانتي تبداي تعمليه. طب لا طلعي لي كذا. وكنت بشتغل شغل ريفت، كان طالب مني شغل ريفت، وقعدت اعمل. وفي الاخر قال لي ايه، طب تعالي كده هنشوفك في هيبقى في مقابله في السايت ومش السايت والكلام من ده. نزلت واتقابلت والكلام من ده. لقيت انه كله استغلال، يعني ان هو بس عايز يشوف ان اللي قدامه ده انت مش فاهمه حاجه، خلاص تمام. ف بعد كده ما ابتدى ما يردش بعد ما اخد الشغل كامل مني وخلاص. طيب انا ما روحتش المكتب ده، كل ده كان على امل اذا كان يوافق ان انا انزل تريننج ولا لا. طبعا هما بيستغلوا فكره ان انت لسه متخرج، كفريش لسه، ان انت مش فاهم، ما عندكش وعي بالسوق ايه، فيبدا ان هو يستغلك من الناحيه دي. يقول لك ايه، طب انا بعلمك، يقوم يديك بلان، ابدا اشتغله. طيب انت تعرف منين ان المكتب ده بيستغلك ولا مش بيستغلك؟ اول حاجه على طول هتلاقي دايما مثلا لو هو جه وقال لك احنا عايزين نختبرك الاول، هتعمل لنا البلان ده كذا. اول ما يبتدي يديك طلبات محدده، يعني يقول لك مثلا انا عايز البلان ده، ويبقى مديك مقاسات ويقول لك اشتغل مثلا الديزاين ده بالمقاسات دي وهتعمل ستايل كذا، اهرب على طول. اعرف دوت يعني اعرف ان دول مش دول الناس المؤهلين او المكتب او الشركه اللي تشتغل معاهم. طيب اعرف بقى ان اللي قدامك فعلا مش بيشتغلك، او مش ان هو بيديك حاجه اختبار او لا. ان هو هتلاقيه بيديك يقولك مثلا دي قطعه ارض مقاس كذا في كذا، تمام، احنا عايزينها مثلا كشقه فيها 3 غرف، اعملها بالستايل اللي انت عايزه، كلاسيك مودرن اي حاجه، بس تورينا شغلك في الحته دي. او ان انت تقول له تعمله لنا في ستايل مودرن، اختار الالوان واختار الستايل، لان الستايلات الكلاسيك برضو كذا حاجه، تمام. انك انت تقدر انك انت او نمط الكلاس نمط الكلاسيك كذا حاجه، تمام، في يعني كذا نوع، تمام. فيبدا ان هو يقول لك ايه، ابتدي شوف انت ايه، وانا بس عشان ابتدي اعرف شغلك. ده تمام. ليه؟ لان هو مش طالب منك، انت مش خسران، ده حاجه كأن انت ده بيضيف للسي في بتاعك. طيب فكده دلوقتي اللي قدامك ده، لا هو دلوقتي بيعرف شغلك، فانت مستفيد، وهو عشان برضو يعرف شغلك من ناحية تانية. ده بقى سواء انت كنت خبرة سنة او 2 او فيما بعد هيطلب منك ده تقدر تقيم على طول اللي قدامك. او هيقول لك يديك بلان بتفاصيل محددة، بس هيقول لك ده مدفوع الاجر، هيدفع لك فلوس ويبقى دافع لكذا مهندس تانيين، علشان في الاخر هيختار التصميم المناسب ليه، ويقدر ان هو يقدر يعني زي ضرب عصفورين بحجر. قدر ان هو فعلا يتاكد ان انت تعمله الشغل ده، وفي نفس الوقت هو خلص ديزاين موجود عنده. واكشلي هو بيعمل كده بعد ما بيكون اخد اكسبت يعني من الكلاينت اللي هو صاحب الديزاين اللي هو اداهولك، تمام. وانت مثلا هتروح الشركه مثلا عارف ان هي ليها اسم في السوق، يعني في شركات كبيره قوي مجرد بس ما بيتكتب اسمها في السوق بيبدا ان هو طيب ماشي. هنوقف بس عشان الفجر ونرجع نكمل، تمام. فدي من الحاجات اللي انت تخلي بالك منها قوي لما تيجي تتخرج، يعني خلاص انا اتعلمت، خلاص انا قررت وحددت انا هشتغل كديزاينر او هشتغل كسايت. سواء في الاتنين كده كده تبقى محتاج تريننج. انا لما هنزل عايز ادور، لو عايز مثلا اروح اتعلم ان انا مجرد حاجه اسم ادخله في السي في، ولا انا عايزه اتعلم بجد. في الاساس بجد الافضل ليك انك انت تدور على المكاتب اللي انت تتعلم منها. حرفيا انا كنت باخد مواصلات كتير جدا، كنت بروح انا ما عنديش خلاص، يبقى اللي هو انا عايزه انام بقى، اللي هو ايه قعدوني على المكتب انا عايزه انام. وحرفيا يعني كان ساعتها في تفاهم بس كنت بضيع فلوس وكنت بضيع مجهود وما كنتش بستفيد اي حاجه يعني. اول مكتب روحته كانت عميله عندها فيلا. الفيلا دي هي قعدت في كذا فيلا واسعه، فهي الفيلا دي جايباها عشان عايزه تقعد في مكان ضيق. طب ما تجيبي حاجه ضيقه، لا انا هجيب حاجه واسعه وهعملها. ده من ضمن الحاجات يعني اللي بنواجهها بعد كده، وانا فهمت بقى معناها. يعني هم كبروا دماغهم وقتها، وانا كنت ساعتها مصره انه ليه لازم نقنعها. ففهمت بعد كده يعني وجهه النظر. بس لا طبعا انا بهزر يعني. فبقول لهم طب خلاص قعدوني معاها، هتكلم معاها واشرح لها. فيقولوا لي لا هي العميله كده احنا عايزين نخلص، العميله عايزه كذا فهنعمل كذا. فحسيت انه لا انا مش هستفيد حاجه،
مش عارفه اسود على بني على احمر وحاجات كده. فابتديت اتعمل الشغل وانا حاسه اني مش مبسوطه. بس وقتها يعني كنت حاسه انه اوكي، ان ايه ده انا بقيت بخرج مشاهد و فانت بتبقى مبسوط بس باللحظه. بعد كده بترجع تبص لشغلك من بعيد كده تقول ايه، لا ده انا ايه القرف اللي انا كنت عامله ده انا بقيت بعمل شغل احسن. تبدا كل سنه كده تبص على شغلك، وده عادي يعني، ما تبقاش مستحقر اي حاجه انت عملتها قبل كده. تمام. فده كان من الغلطات. انا دورت ساعتها ان انا كان هدفي الاساسي ان انا عايزه اضيف حاجه في السي في بتاعي. تمام. لان انا كده كنت بتعلم بقى وقتها. لو عشان انا كنت نسيت ساعتها بقى اللي هو شغلك ملهوش علاقه بشغلنا. فلا انا قعدت اسبوع حرفيا يا انا يا انا يا الكلمه دي، انه ما تسمعش لحد ان هو يقرر انت طريقك هيمشي من انهي اتجاه، ومش لازم امشي بنفس الاتجاه اللي بيمشيه كل اللي حواليا. فوقتها قعدت والله العظيم اسبوع كامل لحد ما طلعت مشهد كلاسيك. هبقى احط الصور بتاعته. هو ما كانش احسن حاجه، بس وقتها انا كان لسه متخرجه، والحاجات دي كنت بطبقها من غير ما ما كانش فيه بقى يا جماعه كورس اتعلم ازاي اضاءه ولا لايتنجز ولا ماتيريالز ولا اي حاجه. كلها الحاجات كلها بجد سيلف ستادي. كنت اطلع مش عارفه الاوردر ده بيتعمل ازاي، طب اعمل ايه. كلها مجهود شخصي بحت، مفيش حد علمني حاجه ولا اي حاجه خالص. تمام. كل ده عشان بس اثبت انا لسه كنت مخلصه كورسات، ولسه اصلا كنت بتعلم كورسات، ما كنتش خلصت حتى ال6 شهور بتوعي. تمام. فبعديها ابتديت ان انا ايه لحد ما خلصت يعني حسيت انه تمام، يعني المشهد مختلف. فابتديت ان انا رحت جايبه رقم تاني ومكلماه، بعتله على الواتساب الديزاينز وكده. تمام. وقلت له انا خريجه كذا، وبعت له السي في وقلت له ده جزء من شغلي. والله العظيم رد عليا بالحرف كده، بعت لي رقم وقال لي دي مهندسه مديره المكتب اللي ماسكه المكتب، كلميها وان شاء الله ان شاء الله معانا وبالتوفيق. اللي هو ايه ده. طبعا دي كانت من اكتر الانتصارات اللي حققتها في حياتي ومش هنساها. لان لا، انت نفس الشخص اللي قلت لي شغلك ملهوش علاقة بشغلنا من اسبوع واحد بس، يعني اسبوع واحد بس. انت يعني انا نفس الشخص. فانا لو كنت سمعت وقتها واحبطت وان هو ايه ده، ده بيقول عليا ما بعرفش في الشغل، يبقى انا كده لا مش صح، يبقى انا كده طريقي غلط، يبقى انا كده ده هو فاهم عني، فانا يبقى هو الاصح، يبقى انا كده هسيب كل دوت على جنب وابتدي اشوف لي حاجة تانية. لا، اوقات كتير جدا انت بتبقى شايف حاجات غيرك مش شايفها. يعني شايف نفسك ان انت شاطر في حاجات معينة، غيرك مش شايفها. فانت لو ما كنتش ساعتها تبقى واثق من كل خطوة انت بتعملها، اي حد حرفيا هيبقى معدي عليك في حياتك هيقدر يأثر عليك بكلمة واحدة. فلو انت سمحت ان ده يحصل هتلاقي حاجات كتير باظت منك، وطريقك بقى بيقف كتير قوي بسبب كلام الناس، او انك انت بتتأثر بكلام الناس. لا، مش عشان حد جرب حاجة وما نفعش فيها، او حد عمل حاجة ما ظبطتش معاه. انت اسمع، يعني اسمع دلوقتي مثلا الكلام اللي انا بقوله. تمام. خد اللي يناسبك، يعني خد من الكلام بتاعي اللي يناسبك، والكلام اللي ما يناسبكش تمام. يعني مش لازم دايما ان عشان كلام عجبك تاخد الكلام كله. تمام. دايما اسمع كده وفكر وشوف ايه اللي يناسبك وخده. ومش لازم عشان حد جرب حاجة يبقى التجربة بتاعته هتنفع معاك من A to Z، يعني زي ما هو عملها بالظبط. في مهندسين كتير قوي في الديزاين مثلا بيبدأوا ان هو انا مثلا بحب شغل مهندسة اسمها انجي، انا مش فاكرة اسمها انجي ايه. بس المهندسة دي شاطرة جدا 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 في شغلها حرفيا، مبدعة. لو انا رحت مثلا كإسراء قعدت بقى انقل منها هي بتعمل ايه في الستايل بتاعها، خلاص هي انا ما بقاش عندي هوية في الموضوع، انا بقيت بقلدها
والناس برضو مش هتبقى عارفه ان ده شغل اسراء، لا لما هتيجي تبص هتبقى عارفه ان ده شغل الباشمهندسه كذا. تمام. فدايما انك انت تحط اساسيات لنفسك من البدايه، تبقى عارف داخل، ما تبقاش عارف ان الدنيا وردي، ما تبقاش طالع كده بتقول انا هتخرج، انا هقبض كام وهقبض كذا، وتقعد تدور وتسال على اسئله اللي مش هتوصلك لنقطه في الاخر. اتعود انه لا، انا هاخد وقت وهتعب شويه، خصوصا لو مش عندي واسطه معينه او في حاجه اقدر ان انا اعملها. او على فكره ممكن يبقى عندك واسطه زي الواسطه اللي كانت دي وفي الاخر برضو ما تظبطش معاك. تظبط لما تبقى لوحدك. يعني بالمناسبه انا نزلت واتقبلت ونزلت كتريننج، ولما رحت هناك هي اللي انا كنت البنت اللي انا كنت بقول عليها ان هي ايه، تمسك الشاشه مثلا ان هي قدامها، تمام، تعمل كده، يعني اللي هو تعمل كده. طب انت انا يعني تفتكري ان انا هقعد اغش منك؟ انت واحده اكبر مني مثلا ب5 ولا 6 سنين خبره، تمام. انت تفتكري مثلا بلقطه عين هلقط كلام الشغل اللي انت عايزاه مثلا وهاخد شغلك اللي في المكتب؟ لا. فدايما هتقابل دايما عقليات كده. انا يعني وقتها المكتب ده ما كانش فيه الا 3 بنات تقريبا، في كل اوضه كان 3 بنات، فما كانش فيه احتكاك كتير، فما اتعلمتش حاجه. يعني قعدت كده اسبوعين. انا كده بروح على المكتب ده مش عشان انا حباه، لا انا حباه انا رايحه اثبت حاجه معينه، اثبت لنفسي انه لا، انا في المكتب اللي قال لي ده شغلك ملوش علاقه بشغلنا، ومكتب كبير جدا ومعروف، تمام. فالمهم ان انا اثبت انه لا، انا واثقه من حاجه معينه، مش حاجه هتيجي تهزني. طيب لا، اعرف فين المشكله واحلها. انا ممكن مشكلتي ان انا معرفتش اوصل لك شغفي بالحاجه دي، هبتدي اعيد تاني من الاول واعمل الحاجه دي. فدي من الحاجات المهمه قوي، ان انت الواحد مبقاش عنده خبره ومبقاش عارف يعمل ايه. تغذيه بصريه، تبدا تدور على الحاجه بكذا طريقه. يعني في الديزاين انك انت تبدا انك انت تدور تفهم اكتر التصميم ده المفروض ان انا اتعلم ايه. المكان الليفينج مثلا بيتطلب مني 1 2 3، كل نمط تصميمي او كل نمط معماري، انك انت تبدا انك انت تدور عليه تفهمه اكتر وتعرف عنه اكتر. وبعد كده تبتدي تشوف صور، لو انت في سايت تبدا انك انت تعرف الخامات اسمائها ايه، تبدا تدور على الشركات، تبدا تعمل سيرش في حاجات كتير دلوقتي تقدر انك انت تساعدك فيها، عشان انت تبقى نازل السايت فاهم معلومات. دور على المكان اللي يعليك علشان كبداية، لان انت لما هتقعد تكتب حاجات كتير قوي هتيجي بقى خلاص ممكن المكتب او الشركة دي تقبلك بناء عن ان انت كاتب مكاتب كتير وشركات كتير انت رحتها، بس تيجي تشتغل ما تتقبلش او ما تبقاش شخص بتتطور في المكان، لان انت لسه بتتعلم من اول وجديد. وفي ناس اول ما بيلاقوا انه مجرد كلام في السي في بيبداوا يمشوك، وده حاليا في شركات كتير جدا، تمام. لان هم في معظم الشركات هم مش هيجي يسالوا عليك، هم هيشوفوا شغلك ما مش ظابط في مليون الف حد تاني غيرك مقدم على نفس الشغل، تمام. فدي من الحاجات المهمه قوي ان انت تخلي بالك من ان انت كسايت في معلومات تقدر انك انت تدور فيه، مهندسين كتير بيتكلموا عن حاجات خاصه بالسايتس وحاجات كتير قوي، تمام. بس اهم حاجه ان انت يكون بالك طويل وان انت ما تبقاش رايح شغل فاكر انه كل الناس اللي حواليك بيحبوك وكل الناس اللي حواليك هيفيدوك. لا، لازم دايما كنت تبقى داخل كده انا في البدايه عايزه اتعلم، ملاقيش المكان ده بيعلمك وبيفيدك، شكرا مع الف سلامه، باي باي، انا مش مكمل، دور على مكان تاني. هيبقى صعب في الاول، يعني هي كل حاجه دايما بتبقى صعبه في الاول، وبعد كده بتبتدي تلاقي النتيجه بتاعتها. انا قعدت تقريبا مكتبين في المنصوره، كنت حرفيا سبع مواصلات كل انواع المواصلات انا ركبتها، يعني كل انواع المواصلات حرفيا انا ركبتها. وبعد كده ارجع ابقى مش شايفه حاجه قدامي، ما كنتش بتعلم حاجه، ما كنتش بستفيد حاجه، بس انا كان عندي هدف معين ان انا عايزه اضيف حاجه معينه في السي في بتاعي، لاني كنت مثلا وقت الاجازه بتاعتي، لان طبعا المكتب كان بيبقى مخلص عليا، تمام. وكان بيبقى فيه اوفر تايم وما كنتش باخد، وكنت بتعب عقبال ما اخد الاوفر تايم الفلوس والكلام من ده. فالموضوع كان صعب، الموضوع كان صعب جدا. اقعد كده مع نفسك، مالكش دعوه بحد، ما تقعدش تاخد راي حد. كان في حد قبل كده بالمناسبه سائل، فبيسال بيقول انا والله معروض عليا في شركه، انا خريج دفعه 2022 او 23 اي ثينك يعني. الشركه دي كويسه جدا وسمعتها كويسه جدا في السوق وحلوه جدا وفيها خبرات كبيره،
بس المرتب اللي عارضينه اقل بكتير من الموجود في السوق حاليا. فدخلت كده شفت الكومنتات، لقيت انه معظم اوعى وما تروحش وما ما مش عارفه ايه، نبطل استغلال ونبطل كذا كذا كذا. طب انت كبيجنر لسه، فخبرته مش كبيره، يعني احنا بنتكلم في سنتين. ان انا اقعد اقول انا عايز، يعني المرتب اللي كانوا عارضينه لا انا يعني كان حلو مش وحش تمام، بس مش المرتب اللي موجود في الرواتب بتاعتنا عموما تمام. المهم فدخلت كتبت كومنت وقلت له والله تقدر انت بس الوحيد اللي تقدر تقرر. رأيي انك انت تبص كده وتشوف الشركة دي، انت بتقول ان الشركة دي حلوة جدا، اسمها حلو جدا في السوق، فيها خبرات حاجات كتير قوي جدا. انت ممكن تروح شركة تانية هتديك سالري اعلى او سالري اللي انت عايزه بس مفيش اي خبرة. هنا بقى لو انت اشتغلت في الشركة اللي ادتك السالري الاقل بس انت اكتسبت خبرات هتاخد فيها خطوات اكتر واسرع. بعد ما تطلع من الشركة دي، انت لو انت كنت بتاخد مثلا جنيه في الشركة دي، لما هتطلع بعد سنة من الشركة دي هتطلب 30 بالراحة. بتكلم بجد يعني، هي مش هزار، لا بجد هتقدر انك انت لو كان معاك جنيه بناء عن الحاجات اللي هو بيقولها، خبرات، اسم وسمعة في الشركة، الحاجات دي كلها بتفرق كتير معاه في السي في تمام. غير الشركة ان انت اخدت منها مثلا 10 جنيه تمام، مفيش خبرات، فانت خارج رايح للشركة التانية انت تقدم فيها شركة اعلى طبعا، لان انت لما بنقدم في شركات اعلى مش شركات اقل. بتدور طبعا مع الوقت لقيت ان انت نفسك ما بقاش فيه، انت زيرو خبرة، ما بقتش عارف اللي في السوق ايه، مفيش حد تتعلم منه في الشركة، انت عمال بتاخد فلوس بس ومفيش اي حاجة، مفيش اي استثمار. مش بتinvest في نفسك، لا انت مفيش اي استثمار خالص في نفسك، انت عمال تصرف في اللا شيء تمام. ف هنا بقى لو انت بتاخد 10 انت هتفضل تاخد 10 يمكن اقل، لان انت دايما كده احنا ماشيين في السوق، لو ما بتعليش وما بتinvest في نفسك او بتستثمر في نفسك انت الريت بتاعك بيقل، لان انت خلاص بقى في برامج كتير بتطلع، في ناس كتير بقت بتتعلم وبتاخد تفاصيل اكتر، في ناس مثلا لو حد معاه لغة واحدة بيبقى معاه لغتين، كل الحاجات دي بتعلي الفرص بتاعتك. فانت لو انت لسه من سنة، فانت لسه في ليفل 1، وبعد سنة او سنتين في الشركة دي ان انت اللي هي بتديك سالري كويس، انت في نفس الليفل 1 خلاص. فانت في ناس سبقتك خلاص، اللي كان معاك وكان بياخد مرتب اقل هو بقى في ليفل اعلى، بعد ما كان بياخد الجنيه بقى بياخد 30 علشان هو عارف يفكر صح. فلما تيجي تفكر، فكر بدماغك انت وبظروفك انت، يعني ما تقعدش تقول لحد هو انا اعمل ايه، لا هو اللي يقولك، هو يقولك تعمل ايه بناء على اللي هو على خبرته هو او التجربة بتاعته. بس دور على حاجة اللي تفيدك انت، ما تقعدش تقول، ما تبقاش اصل مفيش حاجة ثابته، مفيش حاجه ثابته اساسيه، فاهم؟ مفيش حاجه ثابته، مفيش حاجه نقعد نقول لا انت لو جالك مرتب كذا هتروح للشغل كذا، لا انت شوف انت ايه المناسب ليك. انا واحد عايز فلوس، انا بشتغل، انا مش ما عنديش لا هدف ولا طموح ولا اي حاجه، انا اهم حاجه عندي فلوس، فساعتها روح للشركه اللي هتدي فلوس اكتر. بس انت اتأكد ان انت بعد كده لو الشركة ديت مديك اهتمام دلوقتي واولوية، بعد كده بعد سنة هتدور تشوف مين اللي ليه اولوية عنك ومين اللي طور نفسه عنك، وهيبدأ ان هما يديله السالري اللي انت بتاخده تمام. فالفكرة نفسها ان انت تبقى محدد وعارف، الفكرة نفسها ان انت تبقى عارف ومحدد من الاول خطواتك هتمشيها ازاي، الدنيا هتبقى تحفة معاك. تبقى قاعد مستني تعمل ايه، لا هو لازم تبقى عارف ان كل اللي حواليك الشغل مش بيجي لهم بسهولة، ولازم والناس دي مش تبقى هتطلع تقول في مايك يا جماعة انا عمال بقدم بقالي فترة على شغل وبترفض ومحدش بيرد عليا، محدش بيعمل كده فاهم. فانت ممكن تحس كتفكير عقلك انت ان الحاجة دي بتحصل معاك انت بس، لا كلنا حصل معانا كده وكلنا اترفضنا وده عادي. ولازم يبقى عندك السماحه دي في الاول، بتبقى مشدود في الاول، بتبقى عايز حاجات كتير قوي،
وعايز تشتغل سواء بنت او ولد او ان انت عايز تبدا تطبق ده على ارض الواقع، ما بتلاقيش ده. فبتبدا تحبط، تحس انه ليه الحاجه دي معايا انا لوحدي. طيب هل الاحباط ما بيجيش غير في الاول؟ خلاص هتبتدي تشتغل ومش هتلاقي احباط فيما بعد؟ لا طبعا، يعني دي دي اللي هو يعني دي البدايه. بسم الله الرحمن الرحيم، حطيت رجلك في قلب حاجه. ده الكلام ده على كل الوظائف عموما. لازم هتكتئب، ولازم هيبقى في حاجات كتير بتوقفك وبتفقد الشغف، وانك انت بتعطل ودماغك ما تبقاش عارف انت المفروض تعمل ايه، او ليه انت بتمر بالحاجة ديت، او تطلع من الحاجة دي ازاي. نتكلم في التفاصيل دي فيما بعد، بس انا بتكلم اكتر عن ان انت بعد التخرج لازم تبقى مستعد كده. انا هترفض، انا مش من اول شغلانة هتقبلني، انا ما ينفعش ايأس بمجرد ان انا حد ابعت لشغل والشغل ده يرفضني، يبقى انا ابتدي اول حاجه اعملها اشك في نفسي. لا، لو انت فعلا عندك هدف وعندك طموح، اتاكد انه تمام. هي لازم الهدف والطموح ده صدقوني بيجي بالرفض. يعني لو تترفض، لا طب انا والله العظيم لا اشتغل على نفسي اكتر، ابدا اشتغل على نفسي اكتر. طب ايه ده؟ لا ده طب انا هعملها بشكل احسن، طب انا هغير فيها. فبتخليك انك انت تطور نفسك وتشتغل على نفسك اكتر. انما لما هتتقبل من اول مره كده، صدقني مش هتبقى حاسس انه لا خلاص انت اصلا ما عملتيش مجهود. تمام. ومش هتستفيد زي الشخص اللي اتطور وكل شويه كان بيتقاله لا علشان يبدا يطور نفسه اكتر واكتر فيما بعد. فلازم تبقى انت داخل اي شغلانه عارف انه مش كل حاجه هتيجي سهله كده. تمام. فيسبوك او نزل على اي مكان انت تحب ان انت تلاقي الناس تشاركك فيه مع الوقت. يعني تحب ان انت لو انت محتاج دعم ومحتاج ان انت مثلا الناس قريبه، طب لو انت محدش يعرفك، ابدا ان انت اعمل ده مع اهلك. يعني ابدا وريهم. انا دايما لما بعمل كده اللي هو تعالوا ايه رايكم، فيبقوا مضطرين ان هم يقولوا لي ده ايه ده جميل، ده حلو، علشان يخلصوا من زني. طيب انت لو ما عندكش حد خالص بيسبورت بالمناسبه، برضو علشان الناس اللي بتبقى فاكرة انه لازم يكون في سبورت، او ان حتى كمان ممكن يكون اقرب الناس ليك ان هما اهلك اللي بيحبوك، ان هما بيتمنوا ليك كل حاجة حلوة. هما ممكن ما يبقوش مقتنعين ان انت عندك حاجة اصلا. يعني انا اول ما صاحب المكتب ده قال لي انت شغلك ملوش علاقة بشغلنا مامتي اول حاجة قالت لي يبقى خلاص، يبقى عنده حق خلاص يبقى هو عنده حق، يعني الراجل فاهم يبقى انتي ما تفهميش حاجه. ليه؟ هي ممكن ما تبقاش شايفه، او اهلك او الناس المحيطين بيك اللي بيحبوك، هم ممكن ما يبقوش شايفين اللي انت شايفه. ملوش علاقه بقى هما بيحبوك او لا، هما ممكن ما يبقوش مستوعبين انت فعلا شاطر في الحاجه ديت ولا لا. انت فعلا هتثبت نفسك فيها، انت فعلا محتاج بس زقه مره 2 3 علشان تثبت نفسك في الحاجه دي او لا. فما تبقاش داخل فاكر انه لازم يبقى فيه دعم. لا عادي، انا يعني عادي. مع الوقت ابتدوا ان هم ايه ده هي فعلا بتحب الديزاين، هي بتحب الشغل ده فعلا. فبدأوا مع الوقت ان هو ايه ده، لا خلاص نشجعها لحاجة زي كده. تمام. وممكن التشجيع ما يجيش اصلا. يعني انت ممكن تبقى انت قالك لا، هم مش مقتنعين. في ناس كتير قوي بعد ما كنت بشتغل كفريلانس، كان في بنات كتير بيبعتولي يقولوا لي انه بابا وماما رافضين حاجه زي كده. استقتل يعني. انا ليا قصه كده في موضوع الهندسه دوت. كنت اتاخرت سنه وحاجات كتير. استقتل في الحلم بتاعك. يعني حاول برضو لو انت متوقف انك انت هدف او طموح معين، لازم قصاده انك انت تستقتل قدام اللي قدامك علشان تقنعه بالحاجه دي، عشان هو مثلا مش الحاجه دي مش هتتحقق غير لما هو يقتنع. اعمل ده. هتقولوا لي الكوفي لسه ما خلصتش، اقول لكم لا. طيب احنا كده حطينا اساسيات انه لما هتخرج انا المفروض ان انا احدد اهدافي. طب احددها ازاي؟ هشوف انا عايز اقارن ما بين ايه، انه عايز اشتغل كذا ولا كذا، فهجرب كذا شويه شهر مثلا، واجرب كذا دي شهر شويه، وبعدين ابتدي اقارن، احس نفسي كويس في الحاجتين، ابتدي انزل في مكان او اخد كورسات اونلاين. تمام.
يبقى كورس واحد علشان ناخدش كورسات كتير. والله بعد ما اخدت الكورس حسيت نفسي ان انا تمام، هبتدي ان انا اعمل ايه، هبتدي انزل بقى على ارض الواقع، ابتدي اخد سواء بقى هنا تريننج او هنا تريننج، وابتدي ان انا ساعتها بقى خلاص ثبت نفسي. يبقى انا خلاص لما هاخد خطوة في الشغل بتاعي او ابتدي اخد كورسات فيما بعد، انا اكشلي خلاص انا اخدت وقتي في ان انا اتأكدت 1,000,000% ان انا حابب الحتة دي وحابب المكان ده وحابب البوزيشن ده، فانا هعرف ادي فيه اكتر. من الحاجات المهمة جدا انك انت تكون عارف الاسماء او المسميات النيمز بتاعت البوزيشنز بتاعت كل مجال. يعني بقى في مسميات جديدة، يعني ما بقاش في حاجة اسمها إن هو مهندس تصميم بس او مش عارفة ايه، لا ده بقت مسميات كتير قوي. هنحاول نتكلم عنها في وقت تاني، يعني في حلقة تانية كده اقول لكم بالنسبة للسايت والديزاينز، بالنسبة للسايت وانك انت تكون كمهندس تصميم فيها وظائف كتير قوي، وكل بوزيشن هو ليه حاجة معينة. يعني تيم ليدر غير المانجر، غير الشخص اللي بيشتغل ك 3 دي، غير الشخص اللي بيدي الكونسبت المبدئي. الحاجات دي كلها مختلفة وبيبقى ليها بوزيشنز الاسماء بتاعتها مختلفة، وكل مادة بتختلف تمام، والمسميات بتكتر والتخصصات بتبقى اكتر وادق اكتر تمام، خصوصا في الشركات الكبيرة بتحتك بالناس وبتتعامل مع ناس. ما تدورش على المرتب على قد ما تدور على التجربة كاملة. اول لما تسمع بس كده بودانك ان المكتب ده اشتغل من على اللابتوب بتاعك، وخصوصا وانت في المكتب، يعني انت تجيب اللابتوب بتاعك وانت في المكتب، ما تعملش كده. لان لما بينطلب منك حاجه زي كده بتبقى فريلانس، وبيبقى مدفوع حق الكهرباء والنت وكل حاجه انت بتستخدمها. فما تروحش مكتب وحد يجي يقول لك هات لابتوب معاك او هات اي حاجه خاصه معاك واحنا نبقى نعمل او احنا بنطور. لا والله، لما تبقوا تطوروا ابقى اجي ابقى اشتغل معاكم. انت هتلاقي نفسك ان انت الفلوس اللي انت بتاخدها انت بتصرفها على اللاب اصلا. يعني انت اللاب بيتهلك اصلا شغل ومرمطه، ويبقى المستفيد في الموضوع مش انت ولا الفلوس اللي انت بتاخدها، ده هو صاحب الشغل. فدي من الحاجات المهمه جدا ان انت ما تدخلش شغل وتلاقي صاحب المكتب يطلب منك اي حاجه، سواء اللابتوب او معلومات او ان هو يقول لك دور او تعمل او ده اللي مطلوب منك. لا، انت مطلوب منك ان انت بالمعلومات اللي موجوده في المكتب تقدر انك انت تشتغل تكمل شغل. انما ما تسمحش ان صاحب المكتب يطلب منك شغل زيادة، ولو طلب منك شغل زيادة حط اساسيات ويبقى في عقد بيثبت حاجة زي كده، وانه لو اشتغلت اوفر تايم يبقى فيه كذا، وتتأكد ان الكاميرات شغالة عشان تثبت بيها حقك. حاجات كتير قوي تقدر انك انت تسجل الكلام الاتفاق حتى لو ما فيش عقد. دور على حقك، مفيش طالما صاحب المكتب يعني متأكد هو 1,000,000% ان هو هيديك حقك، مش هيقصر، مش هيبقى فارق له. يعني لو انت جيت قلت له انا عايز لو انت مثلا جيت قلت له انا عايز حاجة تثبت ان الاتفاق بتاعنا، هو اكشلي على طول هيقولك ماشي، شوف ايه اللي ممكن تثبت بيه حقك ويعمل كذا، او ان هو يديك حقك قبل ما انت تشتغل. هيعمل كذا طريقة يثبت بيها ان هو آه يعني مش بيشتغل، انه دي سعرها مناسب كذا. لا، انت اعرف السعر اللي في السوق ودور هنا وهنا وهنا، وابدأ قارن وشوف شغلك مستوى شغلك يناسب ايه بالظبط، وافضل طور فيه طالما انت عايز السعر بتاع شغلك يعلى في السوق ما يقلش. تمام. فدي من الحاجات المهمة ان انت اللي تقيم نفسك، انت اللي تبقى قائد لنفسك، تعرف انت عايز تعمل ايه، وعايز تبقى البوزيشن بتاعك يبقى في الوسط، يبقى عالي، يبقى تيم ليدر، عايز بعد كده يبقى ليك البيزنس الخاص بيك. دي هتفرق كلها. كل ما انت حددت اهدافك دي من الاول، كل ده ما هيفرق معاك في الريزلتس النهائيه بقى، ان هو بعد 5 سنين تحس ان انت فعلا عملت حاجه مختلفه. بس فان شاء الله نتقابل في فلوج جديد، في في اكتيفيتي في اكتيفيتيز تانية جديدة، في أماكن مختلفة. ممكن ننزل نصور في مكان بره. قولولي كده لو حابين برضو تشوفوا حاجة مختلفة في الفلوجز دي، أنا أوكي جدا. حتى لو شخص واحد هيطلب طلب واحد ما عنديش مشكلة. نتقابل الجمعة الجاية بإذن الله في فلوج جديد مع فلوجز ويز اس. باي باي.